توجهت إليها وقلت لها أنني أشعر بألم في صدري، ألم شديد يعني. فوجئنا أنه عند بشير كان سكتة قلبية. قلت لزوجتي لا، لن نعمل العملية. أريد من أمير المؤمنين أن يضع يده المباركة على صدر بشير مع خاتم المسيح الموعود ويدعو له: أنا الله لا إله إلا أنا أقول للشيء كن فيكون، أطعني أجعلك تقول للشيء كن فيكون. The story started on the year 2018. كنت في مدرسة الأحمدية في الكبابير، كان لدينا حصة رياضة. بعد انتهاء الحصة شعرت بألم شديد في صدري، ومن ثم توجهت إلى أمي، كانت معلمة في المدرسة. توجهت إليها وقلت لها أنني أشعر بألم في صدري، وكان يعني لم أشعر من قبل، ألم شديد يعني. When I saw Bashir, I felt that there was something wrong. I asked someone to bring him water, and immediately I called my husband to come and pick him to the hospital. ذهبت إلى المدرسة وأخذت بشير على المستشفى. فوجئنا أنه عند بشير كان سكتة قلبية. 12 سنة سكتة قلبية، هذا شيء مش معقول. فتبين أنه بالصورة في شريان اللي بيطلع من الأورتا بغذي الجهة اليمين من القلب مش موجود في الولادة، بس رب العالمين خلق له من الشريان اليساري شريان صغير يمر بين الأورتا وشريان الرئة هنا، وعندما يجتهد أو يعمل مجهود فيضغط شريان الرئة على الأورتا فيغلق الدم للجهة اليمنى من القلب. A day passed in the hospital, and another day, and another day, and after a week we had to move to another hospital, which is the biggest in Haifa. There we had a meeting with a very known and famous professor, and he said that Bashir has to pass a surgery. قلت لزوجتي لا، لن نعمل العملية، لابد أن نذهب إلى أمير المؤمنين. أريد من أمير المؤمنين أن يضع يده المباركة على صدر بشير مع خاتم المسيح الموعود ويدعو له. هذه أمنيتي. خرجنا من الكبابير إلى لندن بهذه النية. The next day was our meeting with Hazrat Amir al-Mu'mineen. We had the mulaqat. Normally in the meetings with Huzur, the atmosphere is full of joy and happiness, and we talk. But in that day I felt like a rock on my heart, and I really couldn't speak and couldn't breathe. That's why we asked my brother-in-law Munir Ode to join us to that meeting in order to explain to Huzur the whole details about Bashir's situation. دخلنا عند أمير المؤمنين. أمير المؤمنين مازحا قال: ماذا تريد مني؟ أنا لست طبيبا لست طبيب قلب. قلت: أريد منك الدعاء يا أمير المؤمنين. طبعا طلبنا الدعاء وتحدثنا، لكن خجلت أن أطلب من أمير المؤمنين أن يضع يده المباركة على صدر بشير، وهممنا بالخروج. ما إن وصلنا باب غرفته للخروج ناداني أمير المؤمنين أيد الله تعالى بنصره العزيز، ووضع خاتم المسيح الموعود على صدري، ومن ثم فتح الزرار ووضعه مرة أخرى. نرجع إلى ما قاله الخليفة الرابع: إذا ربطت علاقة حب وإخلاص مع خليفة الوقت فإن الله يستجيب دعاءك المنطوق والمكنون في صدرك. كيف أن الله ألهم الخليفة ما أردناه. عندما وضع أمير المؤمنين أيد الله تعالى بنصره العزيز الخاتم المسيح الموعود عليه السلام على صدري، شعرت ببرودة كبيرة انتشرت في جسمي كله يعني، وكان شعور جميل جدا. When we returned back home, Dr. Ali Mumtaz from America asked us to make another test, very special test called stress MRI for Bashir. هناك تنويم بالتخدير، ويشغلون القلب بسرعة حتى يعرفوا بأي درجة من نبضات القلب يقف القلب، لأن ده مجرد درس رياضة وقف قلبه. بعد شهر تقريبا توجهنا إلى المستشفى وعملنا هذا الفحص، وكنت في ضغط كبير. بعد دعاء أمير المؤمنين ذهبنا إلى هذا الفحص ستريس MRI. كنت مع بشير في غرفة
التصوير الاسترس MRI، غرفة خاصة لهذا التصوير. كنت قلقا من التخدير وأنا داخل في الممر، وإذ الطبيب يقول لي أنا سأحاول أن أعمل الصورة، وهذه ساعات بدون تخدير. قلت سبحان الله، لكن الطبيب في أمريكا قال لابد من أن يكون مخدر. قال أنا طبيب وأنا مختص في هذه التصوير فلا تقلق. وضعوا بشير على السرير وضعوا له ثقلات حتى لا يتحرك، بدأ تشغيل القلب ينبض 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 إلى أقصى درجة. خرجنا وجاء فيما بعد التقرير. Everything was just fine and they said they cannot see anything. الحمد لله بفضل دعاء أمير المؤمنين أيد الله تعالى نصر العزيز. الآن أنا أشعر بصحة جيدة الحمد لله. I don't know how to explain this. I don't know what to say. It's the barakat of dua. Alhamdulillah Rabbil Alameen. 4 years passed after that. Alhamdulillah, Bashir is fine, although he has to take his medicine daily and to keep on eating healthy food and to do his exercises. I hope that God will keep us under his protection always, inshallah ta'ala. Walhamdulillahi Rabbil Alameen. ما الذي حصل؟ أنا الله لا إله إلا أنا أقول للشيء كن فيكون، أطعني أجعلك تقول للشيء كن فيكون. هذا هو خليفة الوقت، يدعو الله عز وجل فيقول للشيء كن فيكون، والحمد لله.